يعني بس عشان طفيت عليه الفرن من 5 دقايق، سيبته يهدى شويه. بص الوش القشطه عامل ازاي. انا بعد ما خد وش رحت حاطط شويه القشطه دول، معلقه صغيره قوي. بس عملت وش عامل ازاي، تحفه تحفه. الطاجن ده بأمانة الله أكبر عليا. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم، واهلا بيكم في فيديو جديد في قناتي وقناتكم جوعتني. شايفين ايه ده؟ ده طاجن رز معمر بالقشطه والسمنه البلدي، حاجه كده فوق الخيال. تعالوا بقى ندوق ونشوف الرز ده، انا اول مره اعمله، حلو ولا اي كلام. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا عامل ازاي. ريحه اللبن والقشطه والسمنه موت. بسم الله الرحمن الرحيم. جامد قوي. ايه ده، ملح زياده فيه سنه، جامد قوي. والرز مستوي تبكل 100%. تسلم ايدي. اعملوا لايك للفيديو وفعلوا زر الجرس، واللي ما اشتركش يشترك في القناه. تابعوني اول باول. لو عايزين تعرفوا انا عملت طاجن الرز المعمر ده ازاي، تابعوا معايا الفيديو للاخر، هتلاقوا الطريقه ان شاء الله موجوده في الفيديو ده. بس شويه بقى سبرينج رول. بسم الله. بخضار. تحفه، اقسم بالله تحفه. شويه الطماطم دي بتودي الاكل في حته تاني. عيش فلاحي جاي لنا من البلد. الطاجن ده اللي غير التوقعات خالص. بص الطاجن من جوه عامل ازاي. في نهايه الفيديو لو عجبكم متنسوش تعملوا لايك، وما اشتركتش اشترك في القناه، وفعلوا زر الجرس، ويلا بينا نشوف انا عملت طاجن الرز المعمر ده ازاي. سلام. تعالوا بقى نعمل طاجن الرز المعمر بتفاصيله وتكاته. يلا بينا. هنجيب الطاجن، هنحط الرز، رز مغسول، هنحط معلقه زبده صفرا، هنحط واحده كمان. الزبده بتدي طعم حلو قوي. تبله بقى بمعلقه ملح، معلقه فلفل اسود، نحط معلقتين زبادي بلدي،
او نص كوبايه، ونقلبهم حلو قوي مع بعض، ونتاكد ان السمنه دخلت مع الرز وكلهم بقوا حاجه واحده. هنحط بقى اللبن مغلي، حوالي 5 كبشات، ومنملهوش، نخليه في مسافة عشان لما يطلع معانا والرز ينفش. عندي بقى شوية قشطة بلدي هحطها وهسيبها زي ما هي كده اهوت. بدخله بقى الفرن على درجة حرارة 180 من ساعة إلا ربع لساعة، يكون ان شاء الله استوى معانا وبقى زي الفل.